عبود بدي iPhone يا اخوي، سمي بالله، استبشر بالخير، لسه هلا بلشنا. شو بدي iPhone؟ روق شوي علي هيك، خلينا ناخذ ونعطي، ننبسط شوي بالحديث. مشتاق لكم كثير انا. بس سافر برا البيت وهيك يكون عنا حفلة وعنا شغل، فأنا ما بحب اطلع وفوت، يعني بقعد يعني بقعد بالاوتيل كتير. فهيك خطر لي ليه بدي اقعد مع حالي أنا؟ لماذا التوحد يا اخا؟ بسرد معكم غني عمرك. انا حبيبي يا طارق يقبرني ربك. عبود قول اسمي. شامي، شو شامي؟ شو اسمك؟ أنا بعرف اسمك بس عم بتسأل عليك. كأنك عم تبطل تشتغلنا مثل الأول. والله أنا حاسس انتو اللي عم تبطلوا تشتغلوا مثل الأول. أنا ما تغيرت عليكم، انتو الامتحانات والدراسة غيرتكم علي. نسيتوا أنا اللي كنت قلكم روحوا ادرسوا، ديروا بالكم على حياتكم وأموركم. حبيبي يا عيسى يقبرني قلبك، طلع لك دان. هيك هي حياة الكبار الناضجين صعبة. مارك bonjour، شو عبالكم تاكلوا اليوم؟ علاقتنا toxic صارت، حسيت مش مزبوط على فكرة. انتو بس نقاقين، علاقتنا كتير منيحة والحياة صحية وهيك في استقرار. واضح في كتير حكي بقلبك. والله ما في حكي بقلبي يعني سلبي، مشتاق لكم بس نقضي وقت، بس هيك حاسس حالي بعيد هيك منيح. بتعرف يا شربول، انا وصغير بس اقعد على كرسي بيتحرك، يعني ما في اقعد بلا لعب، اقسم بالله ما بعرف اقعد بلا لعب. كان لازم نلاقي كرسي جنب يعني. انا صار لي فترة عم بحضر لكم الاغاني وهيك، والله ما بعرف يعني، بعتقد بعد رمضان بتبلش تنزل الاغاني، بس اللي جاي ان شاء الله خير. هيك خلينا ما نحكي عن اللي جاي ونشتغل على رواق، وان شاء الله هيك ربنا بيوفينا فيه وبتحبه. خلينا هلا ننبسط نتسلى مع بعض. بعد عن نص الشاشة. ايه okay، بس ما لا بتعيطي يعني، ما فهمت بعدت. ها هي كمان، يلا بلا ما تشوفوني. هيك احسن شوي شوي، هيك احسن، هيك منيح بالنص. مستشور شعرك؟ لا يا اخوي، لما بنام بالطيارة ال AC بضل ضارب على راسي، AC الطيارة، فشو بيعمل؟ بينفش الشعرات، فبتحسني مستشور. انا مش مستشور، مش ايوه. شو عم تلعب؟ عم بلعب ببجي. بلا مزح. والله PUBG Mobile. ولو قد ايه صار لي عن هاللعبة؟ بتعرف بال 2000 بالكورونا، اي سنة؟ 2019. 2019 2020، سردة مع اولاد العم ونقعد نلعب للصبح وببجي. قد عمرك انت؟ بدك تكبر تعطيني، تعال تعطيني. عن جد بتلعب؟ وحياة امي اعطيني، نقعد نتسلم على الحمام، نتسلم على الحمام. اوعى يتلو، اوعى شوي. يي يي، حطيتني بالمعركة دغري. ثواني شوي، ما حدا يحكي، في عندي معركة هون عم تقول اوه يي. اسف، هذا يعني ما بقدر بعبر بلا ما احس. فضتني. لك صارف الطلقات يا حرق. قتلني، قتلت اثنين، قتلت اثنين وحياة امي كبسوا علي. موت موت يا حرق. 3 ثواني رجعتني 5 سنين لورا، قد ما كنت حبها للعبة. معك دم؟ اخذ طبيات؟ ثواني شوي اخواتي، ثواني شوي. حطاني اللعبة هلا انا سارق. عم تلعب. هي في هي علبة القازوز اللي بتعطيك الطاقة، شو بتسموها انتو بالمثقفين؟ Energy drink. ايه energy drink هي هي. انا وصغير كنت كثير احب ال energy drink. ثواني يا اخواتي، خليني كفي الدق. فوتوا العبوا معي اذا بدكم. مو بقى في كثير، 9 اشخاص بس. ليك في واحد عم يكبسني من هون. يا اخوي الغالي. يا حبكة، بس انا خايف فوت للنص. يا اخواتي استنوا بقى، وحياة امي راجع لكم. طب خلص خلص، طب روح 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 روح. ليه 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 معصب؟ ليه معصب؟ ما فهمت. ولك يا شربل، ما معك طلق كمان؟ قتلته وحياة امي قتلته. ثواني شوي بس، ثواني شوي، ضل كم واحد باللعبة؟ 8 بس. طب اعطيني انا كفه وخلي الحمبلات مع الحمبلات. بدي يفوتوا يلعبوا معي اذا بدهم، اعطيهم اسمي، انا نفوت كلياتنا 20,000 بني ادم نلعب ببجي. هي شو كان بيقول المثل؟ بيقول المثل: على العقيق اجتمعنا. يي طب روح عم باخذ طبية يا زلمة. انت قاتل قديش كنت؟ 4؟ ممكن ايه. لا، انا هلا قتلت 4، صار لي 30 ثانية اخذ اللعبة. بشرفكم استنوني، والله حنحكي كثير قصص حلوة، بس بدي العب. ثواني ثواني. ببجي فاتت، PUBG Mobile. برأيي لازم تدخلوا تساعدوه، بحب ببجي. شربل، شركة ببجي عم تكتب لي على ال live. ثواني شوي، شركة ببجي على عيني، بس ممنوع اخسر. استنوا شوي، استنوا، والله العظيم اذا بموت. يا زلمة ليه مو جايب فشك كفاية؟ روق شوي. اموت اموت. تعال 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 تعال. قتلته قتلته. يلعن امك، وينك انت؟ اسف، بلا سب، بلا سب. ما ضل معي فشك. ليه هيك مو جايب منيح؟ اخوي تحصرت انا. بتعرف قد ايه ضل؟ قتلته. ضل 4، ضل 4 شربل. وحياة امي حفوز اللعبة شكلي. حياة امي حفوز اللعبة. شركة PUBG Mobile لساتهم هون؟ ايه بعد عم يحضروا. راحت الكاريزما كلها. مش الحال، روحناها انا وعم بلعب ببجي. بس عن جد هذا هي هي PUBG Mobile. PUBG Mobile فاتت على ال live. Official page. شو هالسرعة هاي يا اخواتي؟ مرحبا PUBG Mobile، معلش بس ما تخسروني، حخلص اللعبة وبنحكي معكم. عن جد هيك؟ اليو. شو؟ تعال شوف، ضل 3. ما بعرف العبها على فكرة. ما بتعرف تلعبها؟ لا. انت لانه انتم الدكاترة وهيك، يعني حياتكم غير حياتنا نحن الناس الطبيعية. في انسان ما بيلعب بهي اللعبة بزمن كورونا تقريبا ما في انسان عايش بعرفه انا ما كان منزل ببجي على تليفونه. ثواني شوي يا اخواتي، ثواني شوي يا اخواتي. فزت فزت وحياة امي فزت. عن جد؟ خلصت اللعبة. هاي صوت موسيقى الفوز. تفضل يا اخوي. ميرسي. ضل اعلمك انا تلعب، ضل اعلمكم. حسيت حالي كثير قديم، انه عرفت انه انا جاي من الجيل القديم عم علم الجديد كيف يلعب، عرفت؟ مرحبا يا حلوين، نعتذر فصل اعلاني. كيف تخسر مع كل وحياة الله PUBG Mobile صار معنا على ال live. طلعت PUBG Mobile حمادة. حب كبير، لعبتكم كتير حلوة وانا بحب العب لعبتكم دايما، وبالاخص هيك نحن وكنا ايام تركيا زمان من 4-5 سنين. هلا الفن شغلني والحمادات ونقوا ونزلنا اغاني شغلوني، بس انا بحب اللعبة كثير. أوه، هذا الصوت اللي لكم، ليلي وقلبي وليلكم، غني ونبكي على لحن الخان وباعون. والله ببجي موبايل مهضومين طلعوا bro. برني ربكم. اشتقنا لل live صراحة والله، يعني أنا كثير مشتاق لكم وحياة الله. أنف كبير أخوي أخوي أخوي، أنا كنت غايب عنكم عم تنمروا علي، لا تنمروا علي يا أخوي، أنا شو عملت لك؟ اليو خبرنا أنت كحكيم، بس حدا يتنمر عليه شو بتعمل؟ يعني مثلك ليل نهار. ايه مثلي مثلي انا اذا تنمرت عليه كمان. زمان على ببجي كل واحد بيموت بعمل له CPR. اعتقد كنت بتكسب لان اللاعبين التانيين كانوا مسحورين بصوتك مش مركزين. الله يقبرني ربكم يا ببجي. احلى عالم بالعالم اخواتي. والله انا مسحور بلعبتكم، مش قادر بدي يعني مش قادر ما ارد عليهم. يقبرني رب اللعبة تبعكم، احلى عالم. هلا الحمادات كلهم كابسين اللي عندكم على اللعبة، يمكن عم بينزلوها لانه عبود ليه اذنك كبيرة مشان نسمع فيهم. قل لي قل لي كفيها، ليه تمك كبير؟ مشان اكلك فيهم. قصة ليلى والشامي. قصة ليلى والشامي، انا مش ليلى. ايه لأعطيكي روحي قربان قولي ليلى. عبود قول لببجي يعملوا شخصية الشامي. ليش؟ أنا ماني متابع التحديثات، إنه هلا في شربة شخصيات بتنزل بببجي. هلا نحن انا عم بلعب قبل كان في واحد توماس شلبي شخصيا باللعبة. توماس شلبي؟ توماس شلبي. طب حطوا لنا شخصيتنا باللعبة، يفوتوا الحمادات يلعبوا بالشامي. ما حدا بيلعب بالشامي، بس ما قصدي يلعب شخصية ولا بيلعب شخصيتي. اخوي شو الاهانات هاي؟ بس حلوة تكون شخصيتي باللعبة. ببجي ما انكم انتو كتير مهضومين واموركم بخير وفتوا سردتوا معي على ال live وهيك، طب عملوا لنا شخصية فوت بسرد عليها كل يوم. قال حطوا شخصية مع الرقصة. هلا لما بتقتل واحد بيرقص الرقصة تبع وين؟ ببجي اذا انتم موجودين قولوا لي حبوا حنان، بدي اياها تخلد التاريخ. ال outfit خارق يا اخوي والله. لا بس كنزة عادية قبة عالية، قمة بالتواضع والكلاسيكية. حابين نشوفك بتونس. ايوه طيب بس بنعمل deal، انا بعملكم شخصية توماس Peaky Blinders وانتم بتحطوا لي شخصيتي باللعبة واحدة بواحدة. خذوا screenshot. ببجي عملت لنا حب وحنان. يعني مشهور ما قلت يا اخوي، وحياة امي ما عم لحق. ليش متكبر؟ انا يا اخوي انا متكبر. عايزين نشوف توماس شيلبي العرب. شو؟ جلسة تصوير بكرة نعمل لهم؟ جهزت. عن جد تحكي؟ والله بتشوف. من عينيا يا عينيا. توماس شلبي. اعترفوا انكم اشتقتوا لي كثير، اعترفوا انكم ما عم تقدروا تتنفسوا بلاي كنتوا. وانه انا صار لي شهرين ثلاثة ماني منزل غنية، وانه انتو هلا مالكم مرتاحين ومكتئبين لهذا السبب. اعترفوا يا اخواتي انه انا وجودي بالحياة بسبب سعادتكم. كرمال نعمل اتفاقية مع ببجي هلا ونعمل توماس شيلبي. احمي الفرد. اي هلا انستغرام بيحظرنا، ما تحظرنا، بنمزح. انت اكسجين حياتنا، بحب اعترافاتكم. يقبرني ربكم، يا ريت لو بتعرفوا بس 1% قد ايه بحبكم وقد ايه ممنون لوجودكم وقديش انه انتو سر كل نجاحاتي وسعادتي بالحياة، وقديش محضر لكم اشياء حلوة، وقد ايه يقبرني ربكم، وقد ايه اهضم جمهور بالعالم، واكبر جمهور بالعالم، والذ جمهور بالعالم، واللي ما في مثلكم بالكون بالبشرية. وحاج حكي مع دراستكم، يلا يلا على الدراسة. فترة مو فترة امتحانات هاي يا شربل؟ بلا هلا تبلش على الدراسة. لو بتنزل أغنية مصرية يا أبو قمر، والله من عيني، هاي السنة في أغنية مصرية حتنزل إن شاء الله، ومع شخص مش حتوقعوه. حيكون خيالي لو عملناها يا شلب العرب. أيوة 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 أيوة. اليو حجز لي استوديو، بدي انزل اعمل جلسة تصوير شلب العرب. لا هون رح نعملها. وين الاوتيل؟ لا في هون استوديو. هون في استوديو؟ إيه. خلص من عينيا يا عينيا. بكره قبل الحفلة. في عندي عمل مصري. جماعة دبي بكره خليني، انت ما بتعرفش قد ايه بنحبك اخوي بوبجي حمادة. كتبت لي شركة بوبجي، انت ما بتعرفش قديش قد ايه بنحب، قد ايه بنحبك. هو في ايه؟ انا بحبكم قوي والله، ما بتخيل انه انا بلعب لعبتكم كل الوقت انا وهيك على صغر. حتلوني نحن يقبرني ربكم، توترت، بستحي بسرعة. حمادات تحكوا عني، حمادات تحكوا عني، قولوا لهم ميرسي، حب وحنان لببجي. شركة ما في حفلة في عنا حفلة بسلطنة عمان soon. عم نشتغل عليها. عم نشتغل عليها. okay. ببجي عايشة قصة حب من طرف واحد فخرجت عن صمتها. عملت المبادرة أنا هلا. برني ربك فكرة ولا أهضم. خلص من عيوني شركة ببجي، من عيوني حابة هيك اسرد على اللعبة وارجع العبها من اول وجديد، وحخلي الحمادات يفوتوا يقتحموا اللعبة هلا. امتى حفلة مصر؟ عنا حفلة بمصر قريبا ولا خلص اخذنا تبع القاهرة وخلص هلا؟ بدنا نرتاح. بدنا نرتاح؟ ايه. اي والله بدنا نرتاح، عم نحضر الاغاني، عم نحضر كم قصة، بس في عمل مصري مع انسان حيصدمكم ان شاء الله، وفي هيك اعمال جاية، في اشياء كتير لمصر، وممكن ان شاء الله يكون في حفلات، في ممكن يكون بالمملكة العربية السعودية قريبا. يعني في كتير اشياء الحمد لله عم ناخدها. بس أنا بعتقد إنه 2026 راح تكون سنة حلوة علينا إن شاء الله، على الصعيد الشخصي وعلى الصعيد المهني وعلى الصعيد الفني وعلى الصعيد الحمادي. يعني حاسس الحمادات هيك حيكونوا كمان. بتعرفوا كم سنة صار؟ شفت واحد منزل reel على الانستغرام، بتعرف شو عم بيقول؟ قال آخر مرة غنيت غنيت chill تبعي كان عمره 19 سنة هو، وهلا عم بغنيها عمره 23 سنة. wow. يعني في جيل كبر معي هو عم يسمع بلا ما يحس. يعني نحن ركض الوقت بيناتنا صرنا 4 سنين هيك، بعدنا بنفتح live وبنسردها ومبسوطين، وهلا عم حضر لكم البوم، حضر لكم اغاني حلوين. بس انه هلا صار شوي اختلف الوضع. نحن بدبي عنا بكره 1 بليون summit مع فنانين عالميين، وببجي عم تكتب لي على ال live تبعي. يعني اختلفت شوي القصص، بس انه لساتنا على حالنا. رواق. ببجي موبايل لازم تلعبوا معه ببجي وتجربوا ال mode الجديد. ببجي حكوني، انا بخبرهم يفوتوا، ما تعتل هم. بيقتحموا لك اللعبة. صدقني اذا بيقولوا الحمادات يفوت يلعبوا اللعبة ما تعتل هم، بس انتوا حكوني اول، في هيك حديث ودي بيناتنا قبل. برني ربكم حمادات وجوب. ان شاء الله تكون سنة سعيدة عليك ونشوفك تلعب ببجي اكثر السنة دي. يوبرني ربكم حبايب قلبي. لما سمعتك اول مرة كنت 17، هلا رح صير 21. ولك عم بحس حالي ختيار يا شربل. بتكبر انت. يا انا بلشت حياتي كتير بكير، يا اما انا ختيرت يا اخوي. بعدنا بالبداية. يعني هي مثلا حمادة عنده بلشت عمرها 17 سنة، هلا كبرت قال وعم تطلع شهادة سواقة وخلص. عرفت شو قصدي؟ انه بلشت طفلة هلا كبرت. الله انا والله انا فخور فيكم يا حمادات، اول شيء انا فخور فيكم لانه مختارين فنان مناسب جد. اكثر شيء فخور فيكم كمان انه الوفا اللي عندكم، والله انه ما عم شوف جماهير اوفى منكم واشرس منكم واكثر محبة منكم. يقبرني ربكم شو كل هالكم اللي موجودة صارت. شو انا كثير بحبكم، خصوصا جمهور الجزائر، جمهور تونس العظيم، المغرب العربي، المغرب، ليبيا، هنيك في جماهير طبعا مصر، انتوا عارفين يعني ما في داعي اخبركم. بس هاي السنة كان في جمهور من المغرب العربي ومصر جديد دخل علينا بطريقة كتير حلوة. يوبرنا ربكم، وان شاء الله هيك نطلع قد الثقة ونعمل لكم موسيقى حلوة ونضل بنكبر مع بعض. يعني هي السنة حققنا انجازات استثنائية مع بعض، هي انجازات لبلدنا ولجيلنا، مش بس لإلي وما بتخصني بس. اصغر مدرب صوت بالتاريخ، جوائز مهمة، Man of the Year، GQ. عملنا حفلات شو جينيس، طبعا عملنا جينيس كمان. عملنا حفلات استثنائية ومهمة، عملنا أعمال مشتركة مهمة. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. لا اليو حاج تحوص قلقتني. لا ولو حاج تحوص، لازم تاخذ break من الشغل انت والحفلات. ما عاد منه موتر. الحمد لله رب العالمين. شربل شو؟ شربة لا بالعكس بننبسط انا وياه بالسفره، بتلاقينا قاعدين بمطار امريكا مثلا، عندنا حفلة تاني نهار عم ناكل hot dog بالمطار انا وياه. او كيف تحب البيض؟ طلب طلب اومليت، قاعدين نحن بالمطار. احلى سردة مع شربل. خلوا الكومنتات كلها عايزين حفلة بمصر، والله من عيني انا طلبت من شربل انه يجهز لنا حفلة بالقاهرة، حفلة جماهيرية لكل الاعمار ان شاء الله، من عيوني. والله بتشرف بالقاهرة وبتشرف بمصر، بس هيك أنا عاوز أديكم أعمال غنائية بلهجتكم تحبوها، إن شاء الله بننجح فيها يا رب. وأنا ما فتحت لكم live أول السنة ولا آخر السنة، بس حابب أقول لكم إنه ميرسي على كل شيء، بحبكم كثير، وشكرا للوفا وللثقة اللي بتعطوني اياها، وبشوف محبتكم بالتعليقات، بشوف تصاميمكم كل الوقت، بشوف كل شيء عم تعملوه. انا متابع، يمكن تستغربوا انه بعرف اسماءكم وبعرف حساباتكم وبشوفكم كلياتكم وبحبكم كلياتكم. فشكرا كثير على كل شيء. يا رب هاي السنة نعمل نقلة بالحفلات وبالتطور الموسيقي وبالأعمال، ومثل ما وعدتكم ب 25 وحققنا كل شيء، إن شاء الله في اشياء ب 26 جاي كتير حلوة. انتبهوا حالكم وحب وحنان، انبسطنا مع بعض، إن شاء الله بنفتح قريبا.